يا الله يا نور يا حق يا مبين يا فتاح افتح قلبي بنورك وعلمني من علمك وفهمني عنك وأسمعني منك وبصرني بك وقدرني بنور قدرتك وأحيني بنور حياتك واجعل مشيئتي مشيئتك إنك على كل شيء قدير واجعلني حسنة من حسناتك ورحمة بين عبادك تهدي بها من تشاء إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور اللهم اهدني بنورك وأعطني من فضلك ومنعني من كل عدو لك ومن كل شيء يشغلني عنك وهب لي لسانا لا يفتر عن ذكرك وقلبا يسمع بالحق منك وروحا يكرم بالنظر إلى وجهك الكريم وسرا ممتعا بحقائق قربك وعقلا حامدا لجلال عظمتك وزين ما ظهر وما بطن مني بأنواع طاعتك يا الله يا سميع يا عليم يا عزيز يا حكيم أنت الذي أيدت من شئت بما شئت كيف شئت على ما شئت فأيدنا بنصرك لخدمة أوليائك ووسع صدورنا بمعرفتك عند ملاقاة أعدائك إنك على كل شيء قدير يا الله يا عظيم يا سميع يا عليم يا بر يا رحيم عبدك قد أحاطت به خطيئته وأنت الرحيم العظيم كيف يكون ذنبي عظيما مع عظمتك إلهي عظمتك ملأت قلوب أوليائك فصغر لديهم كل شيء فاملأ قلبي بعظمتك حتى لا يعظم عليه شيء واسمع ندائي بخصائص اللطف فإنك السميع لكل شيء وأشهدني كرمك على بساط رحمتك وردني بقضائك وصبرني على طاعتك فيما أجريت علي من أمرك ونهيك وأوزعني شكر نعمتك وغطني برداء عافيتك حتى لا أشرك بك غيرك وامنن علي بالفهم عنك إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه.